بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راه الفريق بتابتي، تسمى الفريق راه التعداد راه en grand complet، l'effectif grand complet. Donc c'est vrai que نقولوها التحضيرات كانت شويه en retard ب 2 semaines، تسمى ما عندناش وقت كافي باش نحضروا، mais عندنا une ossature، donc كاينه خدمة وعندنا ثقة كبيرة في الخدمة وفي اللاعبين، في ال sérieux تاعهم، في la récupération. Donc راهم petit à petit زعما كي يواجبوا الخدمة تاعنا qui sont شوية difficiles. Le repos اللي داو un mois، كان un mois et demi نقول كيما هكا. Donc كاين تحسن، كاين تحسن بعض اللاعبين، même لاعبين جدد بداو يتاقلمون في الفريق، وهذا اللي voilà ندمجوا كما يقولوا، هذا اللي نتمنوا ان شاء الله يكون في التعداد تاعنا ان شاء الله. ما نكثروش عليك الشيخ، فيه تربص مغلق؟ فيه تربص في complexe تاع les équipes nationales، calme، déjà visité، ça fait واحد 6 mois شفنا تماك bien، حاجة تاع concentration، c'est bénéfique pour l'équipe تاعي، pour les joueurs. Donc نتمنوا هاد 10 jours غادي يفوتوها. في مده 10 ايام. 10 ايام ان شاء الله تكون bénéfique لينا باش في هاد 10 jours اللي غتكون نبازو عليها الخدمه، وان شاء الله اللاعبين يقوا اللياقة البدنية تاعها التامة باش نابوردو les matchs amicaux ان شاء الله تاعنا. Les matchs amicaux بعد الفترة هذه؟ فيه au moins ندير واحد deux matchs هكا، ان شاء الله au moins deux matchs. فيه تربص ثاني؟ ان شاء الله لا كان possibilité باش نروحوا الخارج ولا غير هنا باش نديروا واحد trois matchs كيما هكا amicaux باش ندخلوا في المنافسة ان شاء الله. بالتوفيق الشيخ. شكرا.